السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناه مجدولين. مرحبا بجميع المشاهدين اللي متابعينا. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندير لكم واحد الوصفه اللي كيحتاجوها الناس في هذا الجو هذا. اكيد شحال من واحد كيعاني وليداتو من الكحه، خصوصا فاش كيكون هذا الجو هكا مقلوب ديال الخريف والشتاء كتكون داخله. تيكون الجو شويه مرة تسخر الشمس، مرة تيكون البرد. الوليدات كيتاثروا بهذا الجو بحال هكا، خصوصا الدراري الصغار اللي من 8 سنين لتحت وما كتكونش عندهم المناعه كافيه باش يقاوموا هذا البرد هذا. فلهذا انا جبت لكم اليوم ان شاء الله واحد الحل اللي غادي يعجبكم بزاف، وواحد الوصفه خطيره، في صراحه خطيره بزاف، لان هذه انا شفتها قدامي. عطاتها اختي لولدها، دايرها اختي، كان ولدها جابتو كيكح، عرفتي بغى يموت مسكين بالكحه هذيك الليله، وهي تهز القريعه ودارتها له، عطات له، شربت له شويه منها. عرفتي الدري بحال تقول ما كان فيه حتى حاجه، الحمد لله برا ليها. فلهذا قلت له والو، اعطيني الوصفه باش نتقاسمها ان شاء الله مع المشاهدين في القناه، لانني شفت على عيني بان وصفه فعاله جدا. لهذا كنحتاجوا لهذه الوصفه. عندي هنايا تقريبا غير شويه من الحاجه كاع. بغيتو تعبروا ديروا معلقه كبيره. عندي هنايا فليو، معلقه كبيره ديال فليو. انا عندي هنايا ميبس، ما عنديش خضر. معلقه كبيره ديال فليو، معلقه كبيره ديال الزعتر، ومعلقه كبيره ديال الخزامه. حاولوا ديروا نفس القياس فيهم كاملين. وعندي كاس ديال الزيت البلديه، وواحد الكاس ديال الماء. هادو الله يعطيكم الصحه، حاولوا تنقيوهم مزيان من هذوك الحجر اللي فيهم، وتغسلوهم مزيان وتنشفوهم عاد تستعملوهم، لان هذا دواء للدراري الصغار. ما خصناش نديروا شي حاجه اللي تضر بهم. وهاد العشوب انا راه جبتهم من ازرو، فاش كنا مشينا للعرس اللي حضرنا، اللي تقاسمناه معكم في الاطلس المتوسط. دزنا لمدينه ازرو وجبتهم. عرسي عندهم العشوب خطيرين البنات، اللي مشى تما لهذيك المنطقه يحاول يجيب العشوب ديالهم. عرفتي راه لا علاقه مع العشوب اللي عندنا هنايا في مدينه سلا ولا الرباط. عندهم العشوب غزالين النيس على حقهم وطريقهم وجداد. غير الريحه ديالهم ما نقولكمش دابا حطاهم الريحه كي دايره. غادي ناخذ معلقه ديال الزعتر، قلنا كبيره، معلقه ديال الفليو، ومعلقه كبيره ديال الخزامه. صافي نخلط كل شيء، نرمي هذاك الكاس ديال الماء عليهم، نضيف هذاك الكاس ديال الزيت البلديه. دابا شنو غندير؟ غنديهم فوق البوطه، غنخليهم يبداو يغلاو مزيان فوق البوطه ونطلقوا. هانتوما البنات، انا درت هذاك الخليط، ها هو تيغلي ليا هنايا فوق البوطه. غير هو سمحوا لي واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكم، كتزيدوا، انا حطيت الثومه ونسيتها على جنبي، الجنب الاخر ما رديت لهاش البال. كتزيدوا على هذاك الخليط 4 ضريسات ديال الثومه، ها هما صاينين هكا، خليوهم صاينين وخليو هادشي كله يبدا يطبخ مزيان حتى يولي هذاك الخليط ما فيهش الماء نهائيا، تولي غير الزيت بوحده. هانتوما كنتمنى تكون واضحه لكم الطريقه. نقرب لكم شويه باش تشوفوا، نزيد شويه النار. هانتوما كتخليوه بحال هكا كيبدا يغلى مزيان حتى يتبخر هذاك الماء، ما كيبقاش، كيولي غير الخليط ديال الزيت. وهذيك الساعه غادي نصفيوه ونديروه في واحد القرعه اللي انا سبق لي من قبلها، هي عقمتها، درتها في الماء الطايب، عقموها مزيان، عاد ديروا فيها هذا الخليط، غتصفيوه وديروه فيها. هانتوما البنات، من بعد ما طبخت لي هذاك الخليط، ها هو تشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. هذاك الماء ما كيبقاش، كتولي غير الزيت بوحدها وكتنقص الكميه ديالو. انا حيدت منه هذا الريوس ديال الثومه، حيدتهم وغادي نديرهم هكا في هذا القريعه اللي عقمت من قبل. وغادي ندير واحد الصفايه وغنصفي هذا الخليط هذا، غادي نصفيه مزيان هنايا في هذه القرعه. صافي نحيد هذه. وهانتوما كتشوفوا، نحاول نسدها. هانتوما كتشوفوا، ولا نخليها تتبرد شويه، في الصراحه عاد نسدها. هانتوما كتشوفوا كيبقى غير الخليط ديال الزيت بوحدو. ها هو هذا الخليط هو اللي غادي فين ما شفتوا وليداتكم بداو كيكحوا، تاخذوا واحد المعلقه صغيره تهزوا وتعطيوها لهم. هاد الثومه غير خليوها هنايا، ما تحيدوهاش حتى تسالي لكم الزيت.
دائما فين ما تشوفوا وليداتكم كيكحوا ديروا لهم معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره قبل ما ينعس، وتشوفوا النتيجه والله العظيم راه فعاله، جد فعاله بزاف. ودابا تجربوا ان شاء الله وردوا عليا في التعاليق. وما تنسوش تضغطوا على الزر ديال الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، ودائما الجديد. وتاكدوا بان اي وصفه كنعطيوها لكم الا وكنجربوها قبل ما نعطيوها لكم، كنجربوها فينا في وليداتنا عاد كننزلوا باش تبقى ان شاء الله دائما المصداقيه عندنا في القناه. وشكرا لكم وشكرا على الدعم ديالكم والمسانده ديالكم لينا، وما تنسوش لي جيم. وشكرا لكم والى فيديو لاحق ان شاء الله.